ماشي. طب احنا غلطنا في حاجه في النادي الاهلي؟ طبعا غلطنا، عندنا اخطاء متكرره سواء في التعامل مع اللاعبين او التعامل مع الصفقات، او ان احنا اغبى تصريح اتقال ان اي لعيب هنقول له عرض النادي الاهلي، اللي عاجبه عاجبه، اللي مش عاجبه مع الف سلام. ما جددناش للعيب واحد فقط وخلى اللعيبه شالت. ما انت حقرت من اللعيب، ماشي، ما انت حقرت من اللعيب. هل اللي بيجي افضل من اللي مشي؟ مش باين ان اللي بيجي افضل من اللي مشي، هنشوف. لكن من المؤكد ان الاصلاح يبدا من الاداره، بمعنى سرعه اجراء الهيكله الاداريه لقطاع كره القدم، اختيار شخصيات تمتلك العين الخبيره وعشق النادي الاهلي وحب النادي الاهلي. ما تجيبليش موظفين جايين يشتغلوا ويستفيدوا من اسم الاهلي. هات لي ناس شبعانه اهلي، ناس جعانه انها تعمل مجد وانتصارات للنادي الاهلي، ناس تواصل نجاحاتها كلاعبين في مناصبها الاداريه والفنيه داخل النادي الاهلي. لكن اللي بيحصل لجنه تخطيط معاشات ملهاش اي دور، ماشي، لجنه سكاوتنج وتعاقدات عمرنا ما سمعنا بالناس اللي فيها او باللي ماسكها اصلا، ماشي، استبعاد لكفاءات ولخبرات عظيمه فنيه من النادي الاهلي. اصبح النادي الاهلي طارد للكفاءات وليس جاذب لابنائه من الكفاءات والخبرات. وبص على واحد زي محمد شوقي، وبص على واحد زي بدر رجب. اخر نموذجين حد يضحي بدر رجب؟ طب حد يبقى عنده محمد شوقي اللي بالخبرات اللي خدها واخرها مدرب عام مع كيروش ويروح زد؟ اهو بيكتب مجد كبير لنفسه، ربنا يوفقه يا رب باذن الله.